هاي بوبو غارت منك يا منال، قلت لك علاش دير هو فيديو تاع وانا ما ديريش فيديو، هذاك خبطها بركده. صدقوني قلت لكم كلش راه هذا البحر الابيض المتوسط خربش لنا كلش. ردنا moderne، خرجنا من فاهم train jamais لا هدر، c'est la première fois يهدر، سمعت ال train يهدر هذيك اللقطة تاع mesdames et messieurs mesdemoiselles messieurs bonsoir vous êtes bien arrivés à سيدي بلعباس. وانا على بالك كنت داير les écouteurs، شو طرا كي دايرة، شوف باماكو ايا و خبطتها بركده. عادي مزيان اش السيد كان داير واحد ال bagage تما حداه كي شغل هو اللي زهزمني ينوضني، خبطتها بركده وراني شافتها تاع سعيدة، الرب العالي شداني سعيدة ضروري في ذي الحموان. يا ولد عمي طيب بعدها تلمسان شوية سعيدة هذه تاع سعيدة، خاطر كاينه تاع سعيدة كاينه تاع تلمسان. يا ولد عمي شداني سعيدة في ذي الحموان. ونسلموا عليكم، نضحكوا شوية، بغينا نضحكوا شوية مع مومو واختنا مانا، نسلموا عليك من هذا نحيوكم من هذا الفيديو، يعطيكم الصحة les DZ، ضحكنا شوية والله ça fait plaisir. بصح هاكاك مومو شوف خويا هاكاك مازال مريسكي، parce que les sandwichs اللي ضربتهم زوج هذوك تاع les sandwichs ما يخدموش دروك، ما تبانش الحياة دروك حتى بالسياسة حتى مع المغرب وستر الله سبحانه وتعالى. هيا السلام عليكم les DZ، الله يحفظكم ان شاء الله.